بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنتم قد من الله عليكم بحفظ كتابه، بل لا نقول كذلك، وإنما نقول بأن الله قد من عليكم بحفظكم بكتابه. يشرفني أن أقف أمامكم متحدثا وإلى جوار أساتذتي الأفاضل أقدم أخي وزميلي وأستاذي الأستاذ الدكتور خالد عبد الرازق ليتحدث عن اللغة العربية وأثرها، وهو أستاذ في علم الحديث في جامعة الأزهر في كلية أصول الدين. قد درس على يديه أئمة ودعاة من باكستان في دورات الدعوة التي ينظمها الأزهر الشريف لعلماء الأزهر، فليتفضل. ما شاء الله، بارك الله فيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نشكر لفضيلتكم والقائمين على هذه الجامعة، جامعة القرآن الكريم، على هذه الدعوة المباركة، وأن نكون من بينكم، من بين حفظة كتاب الله عز وجل. وكما قال فضيلة الدكتور أحمد أن الله سبحانه وتعالى قد اختاركم لهذا الفضل، فتمسكوا باختيار الله لكم وارضوا بفضل الله سبحانه وتعالى، لأن أهل القرآن هم أهل الله وخاصته، وأهل الحديث هم أهل النبي صلى الله عليه وسلم. فهنيئا لكم بهذا الفضل وهذا التكريم. ونشكر إدارة الجامعة وأساتذة الجامعة، أفاد الله بكم وأفاد منكم، وأيضا طلاب الجامعة نفعكم الله بهذه العلوم القيمة. وأيضا شكر لأساتذتي من أساتذة البعثة الأزهرية، فضيلة الدكتور عبد الرحمن حماد، فضيلة الدكتور محمدي حضيري، وفضيلة الدكتور محمد الراسخ، وفضيلة الدكتور أحمد شبل. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. وحديثنا اليوم عن اللغة العربية. لا نبتعد كثيرا باللغة العربية، وإنما سنتحدث عنها في رحاب القرآن وفي رحاب الحديث. سنأخذ 3 آيات من القرآن الكريم في فضل اللغة العربية، ونحاول أن نستنتج هذه الآيات وما تدل عليه وما تشير إليه. الآية الأولى وهي قوله سبحانه وتعالى في وصف القرآن الكريم: نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. هذه الآية الأولى، بلسان عربي مبين. والآية الثانية وهي قوله سبحانه: إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. والآية الثالثة هي قوله سبحانه وتعالى: ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. أما الآية الأولى فهي تصف القرآن الكريم بأنه بلسان عربي، تصف اللغة العربية بالإبانة. إذن اللغة العربية هي لغة البيان، ولذلك اختارها الله سبحانه وتعالى وعاء لكلامه. وطالما أن الله سبحانه وتعالى هذا اختيار الله للغة العربية لتكون هي الأداة للمعجزة الباقية إلى يوم القيامة. إذن أداة المعجزة هي أيضا معجزة، وهي أيضا باقية ببقاء هذه المعجزة. وهذا وعد من الله بحفظ اللغة العربية. الكثير من اللغات اندثرت وتحولت إلى لغات أخرى وتاهت في اللغات الأخرى، لكن اللغة العربية حفظها الله بحفظه لكتابه، وأيضا حفظها الله بأنها لغة الوحي، لغة القرآن ولغة الحديث. بلسان عربي مبين.
وصفها الله سبحانه وتعالى بأنه لسان مبين، البيان. كيف يكون البيان؟ البيان من عدة مميزات وخصائص في اللغة العربية تضمن أن يتم بها البيان. ما هي هذه الخصائص؟ أولا، من خلال مخارج حروف اللغة العربية. نعلم أن هناك، وأنتم درستم هذا الأمر في كلية القرآن الكريم، أن هناك مخارج للحروف، والذي يقرأ القرآن قراءة صحيحة لابد أن يعطي كل حرف حقه ومستحقه من خلال مخارج الحروف الصحيحة لكل حرف. فمخارج الحروف اشتملت على حروف اللغة العربية على كل مخارج الحروف، بداية من الجوف والحلق بتقسيمه إلى أدنى وأقصى وأوسط والشفتين والخيشوم وغيرها من المخارج. كل هذه المخارج موجودة في حروف اللغة العربية، بخلاف لغات أخرى. نجد مثلا إن هناك بعض الحروف في اللغة العربية لا توجد في لغات أخرى، ولذلك العلماء يسمون اللغة العربية هي لغة بعض الحروف غير الموجودة إلا في العربية. مثل ماذا؟ مثل لغة الضاد. حرف الضاد هذا الحرف بهذه الصفة ليس موجود إلا في اللغة العربية، لذلك يسمونها لغة الضاد. لغة الصاد المطبقة، هذا الصوت ليس موجود في غيرها من اللغات. يعني في اللغة الإنجليزية نجد إن لا يوجد صاد. حرف الحاء ليس موجود، وذلك هذا يصعب على كثير من الذين يتعلمون اللغة العربية أن ينطق بهذه الحروف بصعوبة، يعني لابد أن يتمرس على هذه الحروف. هناك أيضا خصائص صرفية، وهي أن اللغة العربية هي لغة الاشتقاق. هذا علماء الصرف يعرفون الاشتقاق، يعني أن تأتي بالأصل الثلاثي ثم تشتق منه المضارع والأمر، اسم الفاعل، اسم المفعول، المصدر، الصفة المشبهة، التصغير، أفعل التفضيل. كل هذه المشتقات انظر إلى أنها ترجع إلى أصل واحد، وطالما أنها ترجع إلى أصل واحد إذن هي تشترك في معنى واحد. فمثلا إذا قلت اضرب أو قلت ضرب، فيخرج منها يضرب، اضرب، ضارب، مضروب، الضرب، أكثر ضربا، أشد ضربا. وكل هذه المشتقات ترجع إلى الأصل الثلاثي والمعنى وهو كلمة ضرب. إذن بمعرفتك لهذا الأصل ومعناه عرفت كم كبير من الكلمات. لماذا؟ لأنها تعود كلها إلى أصل واحد، وهذا ما يسمونه بالاشتقاق، وهذا الاشتقاق يساعد في البيان. أيضا عندنا خصائص من الخصائص النحوية، وهي الإعراب. لا تجد في أي لغة من لغات العالم الأخرى ما يسمى بالإعراب. الإعراب الحركات التي تأتي على أواخر الكلمات العربية وتدل على موقعها من الجملة. فمثلا الضمة تدل على الرفع، الفتحة على النصب، الكسرة على الجر، السكون على الجزم. مثلا الألف والنون على الرفع، والياء والنون في المثنى، والواو والنون والياء والنون في، هذه كلها علامات إعراب. هذه العلامات تحتاج إلى يقظة الفكر، يقظة العقل. أيضا اللغة العربية هي لغة البيان، لأن فيها الحقيقة والمجاز، التشبيه، الاستعارة، الكناية، المجاز المرسل. هذه أيضا تحتاج إلى مجهود كبير، مجهود عقلي. ولذلك جاءت الآية الثانية التي سنتحدث عنها، وهي لعلكم تعقلون. فليس المقصود من قوله إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون فقط أن نفهم دلالاته القرآن الكريم وننتفع بهدايات القرآن الكريم، ولكن اللغة العربية أيضا تحتاج إلى عقل. وهذه اللغة بهذا البيان وما فيها من هذه المميزات كلها تنمي قدرات الإنسان العقلية. إذن هي ليست لغة جامدة، ليست لغة رتيبة، إنما هي لغة تنمي الإنسان، تنمي القدرات العقلية. لابد أن يكون الذهن متوقدا
يساعدك على أن تفهم المشتقات الصرفية، تفهم الحركات الإعرابية، تعرف الوجوه البيانية. كل هذه الأمور يحتاج إلى عقل، ولذلك جاءت الآية الثانية لعلكم تعقلون. نأتي إلى الآية الثالثة ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. أيضا اللغة العربية بمميزاتها وخصائصها يسرت على الناس فهم الإسلام، ويسرت على الناس حفظ القرآن، ويسرت على الناس أداء العبادات. كيف؟ سنأخذ بعض النماذج. الطفل الصغير أو الإنسان الذي يحفظ القرآن هو لا يحفظه إلا لأن الله يسر له حفظه، ولو أردت منه أن يحفظ كتابا آخر غير القرآن بنفس الطريقة التي حفظ بها القرآن لا يستطيع. هذه مميزات القرآن، أن الله يسره لأن اللغة العربية يسرت حفظه. إذن هذه أيضا ميزة من مميزات اللغة العربية، وهي أنها فيها تيسير على الناس في حفظ القرآن. الذي لا يستطيع أن يحفظ القرآن كله نقول له احفظ أم القرآن. هذا تيسير أيضا. تيسير كيف؟ لأن الله جمع مقاصد القرآن الكريم كلها في سورة الفاتحة، فالذي يحفظ سورة الفاتحة هذه كافية. إذن هذا تيسير أم ليس بتيسير؟ تيسير. أيضا حينما نذهب إلى أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقد آتاه الله جوامع الكلم. وجوامع الكلم معناها في اللغة العربية إيجاز الكلام واختصار الكلام في كلمات بسيطة لكنها تشتمل على معاني كثيرة، وهذا أيضا يساعد في التيسير على الناس. سنأخذ شاهدا على ذلك. أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم حينما كانوا يجلسون في الصلاة ويقرؤون التحيات كانوا يقولون السلام عليك، السلام على الله، السلام على جبريل، السلام على ميكائيل، ويظلون يعددون السلام على السلام. فلما سمعهم النبي صلى الله عليه وسلم قال لهم إذا جلستم فقولوا التحيات لله، أو قال لهم إن الله هو السلام، وإذا جلستم فقولوا التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. بدلا من أن يقول السلام على فلان، السلام على فلان، السلام، جمعها رسول الله صلى الله عليه وسلم في جملة من جوامع الكلم، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. وقال عنها إنها يدخل فيها كل عبد صالح في السماء أو في الأرض أو بينهما. هذا أيضا من جوامع الكلم. أيضا هناك مثال آخر يعد من جوامع الكلم. النبي صلى الله عليه وسلم صلى صلاة الغداء أو الصبح في بيت السيدة جويرية أم المؤمنين، ثم خرج منها وتركها من البيت من حجرتها وتركها، ثم عاد في وقت النهار فوجدها تجلس في مصلاها، فقال لها ما زلت تجلسين في مصلاك؟ قالت نعم. قال لها والله إني قلت 4 كلمات 3 مرات هي لو وزنت بما قلتيه في هذا اليوم لوزنتهن. ماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. هذا من جوامع الكلم. وهذه جوامع الكلم هذه باستعمال اللغة العربية أدت إلى التيسير على الناس في عباداتهم وفي حياتهم. أقول قولي هذا ونختم بقول رسول الله صلى الله عليه وسلم، وليس هناك أفضل من قول النبي صلى الله عليه وسلم نختم به، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعكم بالقرآن وبحديث خير الأنام، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.